نرافقو الطبق ديالنا مع شي شويه ديال الفروت. ناخذ تفاحه
مشوي فوق الفاخر ولا ها هو كيجي مزيان. ها هو بهذه الطريقه هكا. زدت معاه واحد الطبق ديال الاوز مع الجبنه مع شويه ديال القوق مع البروكلي. ان شاء الله دابا نعطيكم هذه الوصفه اللي عجبتكم، خليوها لي في الكومنتير. عندنا الدجاج هنا مقطعينه، غنزيد عليه 3 ديال المعالق ديال المعدنوس. كل ما زدتي المعدنوس كل ما كان مزيان. غنزيد شويه ديال الابزار، راس المعلقه ديال الابزار. غنزيد نص معلقه ديال راس معلقه ديال الزعفران الحر، لا عندك هو هذاك، لا ما عندكش بلاش. غنزيد نص معلقه ديال الملحه. زيت العود، زيت العود غنزيد 2 معالق. غنخلط مزيان. الحامض عندي نص حامضه هنا، غنعصر شويه ديال الحامض. الدجاج كيبغي الحامض، كيجي مزيان، ماشي بزاف غير شويه. الطعم ديالي دابا المقله ديالي من بعد ما سخنات غندهنها شي شويه بالزيت، غير شويه. الا عندك زيت
زيت المائدة واخا الا عندك الزيت العود احسن حاجه تكون صحيه. شويه هكا. القطبان ديالي كنقص منهم العود بطريقه هكا. ونسد عليها. ها هما القطبان دابا كيبداو كيطيبوا. ملي كيبداو يطيبوا بحال هكا كيطلع فيهم هكا الطياب كنبدا نقلب كنقلبهم كنبدا نحس بان الطياب كيدخل فيهم كنقلبهم عاود من جهه اخرى. كيبدا هاد الهياديه طالعه هكا كنقلبهم وكنخليهم كيطيبوا. هاد الغطايه كنغطي باش كيدخلوا الطياب، باش كيدخلوا الطياب. من بعد كنحيدها كاع باش كتنشف. من بعد كنحيدها. هذه النتيجه النهائيه ديال الطبق ديالي. ها هو كيجي بحال مشوي في فوق الفاخر، ولا ها هو كيجي مزيان. ها هو بهذه الطريقه هكا. زدت معاه واحد الطبق ديال الاوز مع جبنه مع شويه ديال القوق مع البروكلي